قصتنا بتبدأ مع البنت الجميلة دي واللي اسمها ماين غسينيه وهي ماشية، بس بتشوف المباني كلها بتترفع والدنيا بتكون هتتبهدل وبتتصدم جدا. بس بنكتشف ان سينيه كانت بتحلم اساسا، وبنعرف ان سينيه هي محامية مشهورة في القضايا الجنائية، والناس بيقولوا عليها محامية الاشرار، وده علشان هي على طول بتتدخل في القضايا المثيرة للجدل اعلاميا ومش بتخسر فيها ابدا. واللي بنعرفوش عن شخصية سينيه في انها محبة لفرق غنائي من 11 سنة، بس مش بتبين ده، فهنا بتظهر قدام الإعلام عشان تدافع عن المتهم بتاعها، وبتتفادى أي حاجة وبتحذر الناس من نشر المعلومات الكاذبة. ومن دورها تشون جوان غيسو فرحان بيها إنها كويسة وإن مفيش حد بيعرف يهزمها، وبيكلم المدير ليه اللي مش عايز يستعجل علشان الرأي العام متضايق حاليا وشايفين في ناس كتير هيكونوا المشكلة حاليا. وده خاص بالمدعي العام، والصحافة بيتكلموا على مانغ سينيه اللي بتكون بتعرف تقف في وش أي حد وبتهزم المدعين العاميين على طول، والكل بيحييها وزمايلها شايفين في انها زي الروبوت كده، بس بتيجي وبتسمعهم وبيتصدموا منها انها وصلت. بس بتروح للي بيلومها عشان الكل كان مستناها عشان يحتفل بيها، بس هي بتكون مستعجله على العمل اساسا، ورغم انهم محضرين انهم يحتفلوا بيها بتكون مش فاهمه وعايزه ان حتى الاحتفال بيها تكون عارفاه رغم انه مفاجاه. بس تشون بيكون حابب ده، ولما عملها بيخلص بتعرف الكل وبتمشي على طول رغم انه مهتم بها اصلا وعايزه تهتم بصحتها اكتر. فبتروح تركب عربيتها وبتسمع اغنيه فرقه الايدول المشهوره لدورا ايك، وده اللي هي بتحبه من الفرقه دي اساسا واللي بتكون بتكراش عليه من سنين كتيره. فبتروح تجري على البيت على طول عشان تشوف الحفله بتاعه دو، فبتخلص وبتروح تبحث عن دورا ايك وبتضيف كل الاغاني بتاعته وبتشوف اخباره وصوره وبتعجبها كلها حرفيا، وبتكون معجبه بيه بشكل كبير وبتحبه من سنين كتيره حرفيا. فبيجي لها بركه شونغ جاي صاحبها عشان يحتفلوا سوا بخصوص فوزها بالقضيه، وبيروحوا يشربوا ويتعشوا سوا، وهي بتسمع احتفال دورا ايك بألبوم المميز ده وشايف انها مهووسه بيه حتى مش مهتمه بالاكل، وشايف انها باينه للناس في انها محاميه مش بتهتم غير بالمال بس وخلاص. بس ده مش بيهمها، الاهم انها بتشتغل بضمير وخلاص، وبتروح تشتري كل حاجه خاصه بدورا ايك ومش بتقبل اي حد يتكلم عليه، وشايفه انه زي التمثال مفيش حد يروح يقرب له. وده بيضايق بارك جاي عشان هو انسان زيهم برضه وبلاش تتخدع بالمظاهر، ولما بتكلموا على الحب بيسخر منها علشان هي على طول عزباء اساسا وبتعمل ده وبتتابع دو عشان هي بتحبه وهو فنانها المفضل. وان على الرغم انه مش هيرد عليها بس وجودها قريب منه ده بيخلي قلبها يدق له اكتر واكتر. وفجاه هو ماشي في بنت بتروح تمسك فيه تقلبه على طول، هو بيكون مش حابب ده خالص وبيلوم مساعدينه عشان كان المفروض يكون في امان اكتر من كده. هو من دوره خايف من ردة فعله لما يجي يقول له، فبيكون دورا ايك متضايق على اللي حواليه علشان مفيش حاجه راضيه تيجي زي ما هو عايز. هو رافض يطلع على المسرح على الرغم من ده اداء المنفرد الاول، وميدورو بيحاول يهديه على قد ما يقدر وبيطلع الكل بره. فبيركع وبتاسف ليه علشان هو جبره على انه يطلع في البرنامج ده وانه اعلى من كده بكتير، ورغم كده مفيش حاجه موجوده او عايزها، بس بيفضل يشجعه عشان جماهيره بتحبه في انه يظهر، وبيعرف انه يحمسه ويقنعه بيخلي الكل يدخله علشان يتحضر للمقابله بقى. فبيروح يظهر وبنعرف انه فريق جولد بويز ده من وهو 12 سنه وبيطلع يغني وبيكون لجماهير كبيره بتحبه وبيكون الكل بيحبه حرفيا، وفريقه بيكون مش طايقه عشان بيعاملهم بشكل وحش، وشايفين في ان الجماهير ده مش عارفين انه مجنون وبيحبوه على ايه معرف. فبتكون ماينغ سينيه قاعده في المحكمه ومستنيه عشان هي اتاخرت على الحفله وانها تشوفها، والمدعي العام بيفضل يقول كل شويه حاجات ملهاش لازمه بالقضيه وده علشان ياخرها، وعشان كده بتروح تدافع عشان تخلص بسرعه وتمشي عشان تلحق الفريق اللي بيغني بقى. بس وهي ماشيه بتخبط في الشخص ده واللي اسمه كواك، وده مدعي عام وبيوقع عليها بمشروب، ورغم كده بتمشي طبيعي عادي. فبيفضل يفكر فيها وواقف وعايزه تتاسف علشان هي اللي بوظت يومه ومستناه عشان يعرفها ازاي تتأسف، بس هي بتمشي ومش بيلاقي اي حد موجود، وده علشان هي طلعت وهي متخفية وخلى بارك يجي وياخدها وهتديله مال اضافي. فبنروح لدول اللي بيكون راكب عربيته وزوره وجعه بقى وعايزينه يستحمل علشان هيعمل عقد قريب، وفجأة بيجيله فون من واحدة وبتوصل لها على طول وبيفكر في انها معجبة وبيجيله رسائل كتيرة من ناس وبيتصدم عشان هو عنده فوبيا من ده اساسا وبيحاول يتمالك نفسه شوية. فبيروح للحفل الامضة بتاعه وبيمضي للناس وخصوصا هاجو وشايف ان اسمها جميل وبتكون معجبة بيه جدا وفرحانة، بس بيلاقي واحدة واقفة وبتركز فيه وفجأة بتيجي البنت دي وبتكون نسى اسمها رغم انها بتجيله على طول، وده هو مركز على البنت دي بس بتعرفه انها عايزة رقم فونه
وبتتضايق عليه اساسا وبتصدمه جدا علشان هي بتصرف عليه مال كتير وبتكون مهووسه بيه حرفيا وبتصدم الكل عشان الكل مركز عليه كده. فمديره بيروح له جري وهو في الحمام وتعبان كده وعنده فوبيا وخايف وعايز يفضل لوحده ومش بيقدر ياخد علاجه كمان. فبارك بيوصل ماين غسينيه واللي بتوقع الميداليه دي والبنت دي بتديها لها، بس لما بتوصل بيكون الحفل خاص بده خلص وبتتصدم علشان كانت جايه له من بعيد اساسا ومصدومه جدا عشان هي فوتت كل حاجه خاصه بدو وبتبكي. وبارك بيحاول يهون عليها وشايف انها مجنونه فعلا، بس بتعرفه انها بتتنكر عشان الناس بيشتموها على طول بسبب القضايا، وعشان كده بيحاول يخليها تعيش حياتها عادي وهي حابه نفسها كده وشايف انها بترتاح مجرد ما بتبصله وفرحانه بيه جدا. فدو بيروح يشوف صوره مع البنت دي من زمان وبيفتكر وقت ما شافها في الحفل وبيراجع يومه وبيتضايق على البنات اللي متخبيين في بيته دول وبيخرجهم وبيكون مش طايقهم خالص علشان هم عندهم تعلق مرضي بيه وبيروح يمشيهم على طول. فبيعدي اليوم وجيم رئيس شركة الترفيه اللي فيه بيفوقه بالمياه وبيوري له فيديو تقليل من المعجبين اللي دخلوا بيته، ورغم كده بيكون مش شايف انه غلطان اصلا علشان هو بيجيب المال للشركة بتاعته. وبيروح يعرف ان اغنيته رجعت للمرتبة العاشرة وده علشان بيعامل المعجبين بشكل وحش، ورغم ان الضحية عشان يقتحموا بيته بس مديره عايزه يحافظ على الصورة المثالية بتاعته علشان هو كده بيبوظ اللي عمله وبيخليه يروح يشوف حياته. وده بيزعل دو علشان هو عايز يعيش حياته بقى علشان من وقت ما قابله وعنده 10 سنين هو بينفذ كل اللي بيعمله، وعشان كده جون بيعرفه ان لو اتصرف كده فيجي اليوم اللي مش هيحبه فيه حد خالص وبيضايقه جدا. فبنروح لماي غسينيه اللي بتكون مستنيه انها تحجز مكان الحفله بتاعته بس مش بتلاقي مكان خالص وبتتضايق بشكل كبير عشان ما عرفتش تلاقي اي مكان خالص، وعشان كده بتروح تشوف تذكره في السوق السوداء وبتفكر في انها تشتريها حتى لو بسعر كبير وبتتراسل معاهم وبتقرر تصرف مليون وين على سعر التذكره وبتفرح جدا. فدورايك بيفوق هنا هو متاثر وتعبان بس بيقرر يتخفى ويمشي في الشارع شويه وبيشوف الاخبار والتعليقات اللي عليه وانه بيحس بنوبات الهلع ولازم يتعالج قبل ما يزيد من عنده، بس بيكون عايز العلاج وخلاص. فبيرنوا عليه عشان هو اتاخر على يوم الحفله بتاعته بس بيخلي سانغي بوم يطلع عليه وبيلاقي ان الناس بيتصوروا حتى مع صورته ومعجبين بيه جدا وبدا يجيله فوبيا من الامر ده اصلا. فبنروح لوصول ماينغي وبارك واللي بتاخد التذكره بس بتصوره عشان تحبسه بما انه بيبيعها بسعر اعلى وبيجري منهم، بس ان معجبين بيشوفوا دو واللي بيقرر يجري منهم على طول، في حين ان سنة بتجري مع بارك ورا الشخص صاحب التذكره بس ان دو بيكون بيجري ومش عارف يهرب خالص. وفجاه سنة بتمسك دو وبتفكر في انه الهارب بس بتتصدم لما بتلاقي الشخص اللي بتحبه قدامها على طول وبتخبيها من الناس وبيعرفها انها بلاش تفضح الدنيا علشان هو متخفي اساسا وبيعمل ده على طول. والباب بيتفتح هو بيدخل على طول وهي لسه مصدومه زي ما هي انها قابلت فنانها المفضل ولمسها وعوضها عن المرات اللي كانت بتفوته فيها. فبيروح يمشي وبيسمع الكل بيتكلم عليه وحش وخصوصا تشو اللي مش حبه واللي بيروح يواجهه بكلامه وناوي يتخانق معاه بس كان غوسيون وهنا تشو بيحاول يتضايق فيه ودو بيعرفهم في انهم لازم يجددوا للشركه علشان ده عملهم وبيرفض يشتغل معاه علشان شايف انه خادم ليه وبيجيب اللوم على بعض علشان هو بقى منفرد وبيغلط فيه في انه بيستغل ماضيه علشان الناس تحبه وبيضايق في دور ايك على طول. بس تشو بيضربوا هنا وبيتخانقوا سوا ويونغبين بيتصاب هنا وبياخدوه للمشفى وبكده شخص فيهم نقص ومش هيعرفوا يبداوا الحفل بس هيتصرفوا رغم ان دو قلقان. فماين غسينيه بتكون مستنياه وبتفتكر اللي حصل بينهم ومبسوطه جدا وبتفرح جدا. فبتشوف اللي حصل انهم اتخانقوا مع بعض امبارح وبتتراسل مع دردشه المعجبين وبتوريهم الصور وبيتموا ان دور ايك هو اللي ضربهم وانهم مركزين عليه في كل حاجه وانه بيأمر اللي حواليه وانها بتثق فيه ولا لا، وده اللي بتأكده خصوصا لما بتفتكر وقت ما ساعدها وبتفكر فيه. فبيكون سكران وبيغني جدا بس الخادمة بتيجي وبتسكته وفجأة كان غوسيونغ بيجي وبتفرح بيه طبعا وبتروح تعرفه انه حزين فيحاول يخفف عنه شوية. فبيروح يطمن على الباقي وبيعرفه انه جه المشفى علشان يطمن عليهم وبيطمنوا عليه في ان يونغبين اتصاب اصابه خفيفه وبيروح يسهروا سوا شويه وبيفتكروا زمان وقت ما كانوا فقراء وبيعيشوا سوا هما الاثنين، ده بخلاف انهم كانوا شغوفين بالعمل على المسرح بس بيكون متردد يفضل في الفرقه ولا لا علشان الناس برضه بيحبوه وهو في الفريق وبيحزن وبيشربوا. فبيعدي اليوم على رن الفون وبيقوم يدور على وسونغ بس بيتصدم لما بيلاقيه مقتول قدامه وغرقان في دمه وبيروح بيحاول يفوقه وهو مذهول ومش عارف يعمل ايه والكل بيتصدم. فماينغ بتفوق على اغانيه وصورته كالعاده وبتفتكر اللي كان بيحصل في الماضي في بدايته وبتتمنى يكون جنبها بس بيجي لها رساله في ان دو في قسم الشرطه ومتهم بجريمه قتل وسونغ وبتتصدم وبتشوف الاخبار وانه مشتبه بيه ان هو القاتل وبتروح تجري
وما كانتش متوقعة في ان المعجزة دي ممكن تحصل لها، وبتروح تدخل بصفتها محامية وبتروح له وقاعد وحزين كده وبتقول في انها لو كانت بتتمنى ده يحصل ما كانش هيحصل في انهم يتقابلوا، بس بصفته مشتبه بيه وهي محامية، وبيتصدموا جدا من بعض والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في قناة تفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.